قال أخي هاتي لي رضيعي. جاءت بالرضيع وإذا بالرضيع عيناه قد غارتا في أم رأسه، وقد تدلى لسانه على صدره وهو كالخشبة اليابسة. فأخذه الحسين وغطاه تحت عباءته ثم مشى نحو القوم. فلما رآه القوم فروا بين يديه فناداهم على رسلكم يا آل أبي سفيان، ما الساعة بساعة قتال. فلما وقفوا ناداهم ويلكم يا أعداء الله، قتلتم أصحابي وأهل بيتي ولم يبق لي إلا هذا الرضيع. وأخرجه من تحت ردائه ورفعه على يده. ويلكم انظروا إليه، انظروا إليه، فعليه أشباه جده صلى الله عليه وآله. ويلكم إن كان ذنب للكبار فما ذنب الصغار. ويلكم إن خفتم أن أشرب من الماء فخذوه إليكم. فاختلف القوم فيما بينهم، هذا يقول اسقوه وهذا يقول لا تسقوه. فالتفت ابن سعد إلى حرملة وقال حرملة اقطع نزاع القوم. قال بالولد أم بالوالد؟ فأبت ريح وحركت المهد عن نحر الطفل فبان نحره كإبريق فضة. فقال ويلك أما تنظر إلى نحره يلمع في السماء وكأنه إبريق فضة. فوضع حرملة السهم في كبد القوس آجركم الله ورماه نحو الطفل فما مال السهم يمينا ولا يسارا ووقع في نحر. نادى بن سعد الرجس يا حرملة رد الجواب، ليكون هذا الطفل يرجع بالسلامة للأطناب. شوف نحر يلوح كالشمس ما بين السحاب، والرجس ما لان قلبه وطوق بسهم الردى. فرفرت روحه وفك بوجه ابوه عوانته، والسبط ذاب قلبه من شافه يلولح رقبته. هو فوقه يشمه وخلاص.